اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. صباح الفل، صباح الورد، صباح الياسمين على أجمل وأحلى متابعين في الدنيا، يا رب دايما تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا كده لايك عشان القناة تكبر بيكم يا أحلى مشاهدين في الدنيا، والفيديو يترفع لأكبر عدد من الناس. هنعمل النهاردة وصفة حلوة قوي للبطاطس اسمها شيبسي هيلسي. الوصفة دي جميلة جدا جدا للدايت، حلوة للأطفال وجميلة للكبار ومغذية. طبعا العدد اللي انت عاوزاه، انا هعمل هنا 2 بطاطسيتين بس، ممكن تعملي عدد اكتر، هي حلوة طعمها جميل جدا ومغذية، وممكن تعملي اكتر من 2 زي ما انت عاوزة. هنا عملت ايه، بطاطسيتين كبار زي ما احنا شايفين. انا بوريكم البطاطس النقط الحمراء اللي فيها دي، ده دليل على ان البطاطس جامدة وحلوة واخده حقها في الارض. خلي بالك من البطاطس، بلاش البطاطساية اللي هي فيها لون ازرق او لون احمر، لون ازرق او لون اخضر او سودا. معايا البطاطسيتين دول هقشرهم زي ما احنا شايفين بالمقشرة بالسكينة زي ما انت عاوزة. الخطوة اللي جاية بقى، بتجيب المقشرة اللي عملتي بيها البطاطس وبتعمليها من فوق لتحت كأنك بتقشري البطاطس بالظبط. هتطلعي لك البطاطس دي رقيقة جدا جدا، بالظبط كأنك عاملاها في مكنة الشيبسي. لو عندك مكنة الشيبسي ماشي، مكان المقشرة دي مفيش مشكلة، هتطلع حلوة وجميلة جدا وهتديكي نفس النتيجة ونفس السمك اللي انت شايفاه. بعد كده بتجيبي بولة غويطة زي ما انت شايفة ومكعبات تلج تكون عندك في الفريزر، وتنزليها في البولة، وبعدين بتنزلي عليها بشوية مية حلوين، كمية المية اللي تغطي عدد البطاطس اللي انت عاوزاه، لو عاملة اكتر هيبقى اكتر. وبعد ما حطيت المية على التلج هنزل بالبطاطس اللي انا عملتها بالمقشرة الرقيقة جدا. تحطيها كلها كده في المية لما تحسي ان خلاص البطاطس كلها متغطية في المية. البطاطس دي بقى هعمل فيها ايه، هسيبها في المية كده مع التلج لمدة 10 دقايق. تقلبي كويس قوي قوي لحد ما تحسي ان كلها متغطية بالمية، وسيبها كده مع نفسها 10 دقايق، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. الخطوة اللي جاية بعد البطاطس ما اتحطت في مية بمكعبات تلج، يعني مية متلجة، عملت مية سخنة، نزلت بصدمة، خدت البطاطس اللي بالمية المتلجة حطيتها في مصفى وصفتها، وبعد كده مية في الكاتل او في اي حاجة عندك، وحطيها برضو في نفس البولة وانزل عليها بالبطاطس المتلجة تعمل لها صدمة بس، وغطيها كده بالمعلقة، نزلي اللي تحت فوق بالشكل ده، وسيبيها مع نفسها 5 دقايق بس. الاولانية بالتلج 10 دقايق، دي 5 دقايق. قبل بقى خطوة التحمير بنحطها على قارب عليه مناديل كده وبتحطيها تنشف. بعد كده دخلتها الاير فراير وسبتها، ظبطتها على 10 دقايق وطلعت بالشكل ده. طبعا البهارات اللي عندك حطيها، دي بهارات بطاطس جايبها من الهايبر. هاتي بولة غويطة كده وحطي البطاطس فيها وحطي التوابل عليها وقلبي. انا عملت كده بس ايه، بعد ما حطيت من الطبق حسيت ان التوابل ما نزلتش او كلها ما خدتش طعم التوابل. بعد كده بقى حطيها في طبق وكليها، طعم تحفة وجميلة جدا جدا ومقرمشة، والتتبيلة اللي عليها دي تحفة، اديتها طعم حلو قوي. ده اسمه هيلسي، شيبسي هيلسي، ده للدايت وده للاطفال، والاطفال هيحبوه. جربوه بالطريقه دي. وما عندكيش اير فراير، بتجيبي صينيه تحطي فيها البطاطس، تحطي عليها رش زيت، دخليها الفرن، هتطلع بالشكل ده والطعم ده.